ده خامة نص بطانية، ده كام؟ 120 ولا 110؟ 110. 100. حلوة أوي دي، 100 ما شاء الله، جميلة. 100 100. شايفين الشكل ده؟ المتر ب 120. ده كله فين؟ عند مطر. المتر ب 20. المتر، المتر ب 120 جنيه. ده قطيفة، قطيفة السرير. المتر ب 120، اللي هي المربعة كده، في منها كذا لون زي ما انتم شايفين. ده كله فين؟ عند عم عبده، في اللون ده ولون الكشمير واللون الكحلي والفوشيا. المتر ب 120 جنيه. القلوب ده ب 100. ده ب 100؟ القلوب ده ب 100. في الوانات منه ولا هو اللون ده؟ في الوانات. ما شاء الله عنده تشكيلة حلوة زي ما انتم شايفين. ده كله فين؟ عند عم عبده. واللي فوق على العرض اللي من اول، اي حاجة من اللي جوه ب 100. اي حاجة ب 100؟ لحد الميكي ماوس ده؟ ده بكام؟ 100 برضه. 100؟ ده ايه؟ ده سراير ولا دفايات؟ سراير وهدوم. سراير وهدوم، اي متر 100 جنيه. واللي وراك ده بالحاجات اللي ورا دي بكام؟ 120 ان شاء الله. 120. ما تفرد لي كده. طب من اول هنا كده، حلو قوي ده. 120. 120 ما شاء الله. شايفين الشكل ده حلو قوي، واللون اللي وراه جميل. ده لسه ايه النجوم دي؟ المتر ب 120 ان شاء الله. تحفه بصراحه. نص بطانيه، المتر ب 120 جنيه. ما شاء الله عنده تشكيله حلوه قوي النهارده. بكام اللي هي دي؟ حلوه قوي الميكي دي. ده ب 110. 110. حلو جميل ما شاء الله. بكام ده؟ ده ب 120. 120. 120 جميله. 120. والابيض. وده بكام؟ بس الكشمير ده كشمير تحفه بصراحه. عندك الوانات حلوه قوي النهارده. انا هخش هنا على طول ونرجع. ما شاء الله. ده 120 صح؟ ايوه. كل ده ب 120. 120 قد ايه الواحده؟ ما شاء الله ما شاء الله. حلوه قوي دي. ده الدار ولا الوش؟ الوش بتاعه جميل قوي دي. شايفين الاسلامي عامله كام؟ ده شكل جديد غير العادي. غير اللي احنا بنشوفه. 120. 120. ايوه ده العادي. ما انا بقول ده 120. حلوه قوي دي. ايوه دي الجديده، الرسمه كده بتاعت السنه دي. 120 المتر بتاعها. ب 120. في منها اللون دوت والنبيتي. النبيتي بتاعها حلو، حلو قوي النبيتي دي، جميل. في منها الفيروزي. والفيروزي جميله الرسمه بتاعتها، حلوه قوي. والرمادي حلو. الرصاص الفاتح حلوه قوي. الرصاص دي ما شاء الله تحفه. في بقى الخلايا النحل. خلية النحل، افرد لي كده خلية. ده بالمتر، المتر ب 120. افرد لي خلية النحل دي كده. تقالي ما كانتش موجودة الأسبوع اللي فات. ولا لسه نازلة. 120. 120. حلوة أوي دي. 120. في ده والأحمر وفي الكشمير. 120. السرير ياخد قد إيه؟ 2.5. 2.5. يا ده عرضه كام؟ عرضه 200 و260. 260. ما شاء الله، ربنا يوسع عليك يا رب. حلوه قوي الزهري دي ما شاء الله تحفه. شايفين الزهري؟ كشمير. كشمير. حلو الكشمير بتاع الاسلاميه ده. ده الاسلامي الجديد. ايوه الاسلامي. وده الورده ده؟ ده الريش. حلوه قوي الاسلاميه دي ما شاء الله تحفه. شايفين الشكل بتاعها والخامه بتاعتها جميله قوي. الخامه بتاعتها جميله قوي ما شاء الله. كل الاشكال اللي انتم شايفينها دي ما شاء الله تحفه. شايفين الشكل ده كله فين؟ عند عم عبده. كل ده عند عم عبده ما شاء الله، جميل قوي. حلوه. ده خامه نص بطانيه، ده كام؟ 120 ولا 110؟ 110. 100. حلوه قوي دي. 100 ما شاء الله، جميله. 100. عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله الفيديو ده كله فين؟ عند عم عبده. المتر 20.